مرحبا، اليوم عنا الدرس 33 من سلسلة دروس اختبار الاختراق، دورة اختبار اختراق 101. اليوم عنا شرح أداة نيكتو. نيكتو هي أداة لفحص المواقع. آه تعطينا تقرير مفصل عن الثغرات الموجودة بالموقع ونقاط ضعف. فينا نفتحها من ابلكيشن vulnerability analyze نيكتو. تمام، فينا نفتحها من التيرمينال. تمام، بالأمر نيكتو. عندي الفيرجن 2.1.6. طريقة الفحص. هلا أنا فاتح نظام وهمي عليه موقع ميتسبلويت بلات. مثل ما شايفين هون، إذا نشوف الآي بي تبعه 17 10 00 17. تمام، هذا هو الموقع اللي مركب على النظام. رح نفحص الموقع بالأداة نيكتو، بس خلينا نشوف على السكشن تبع نكتب اليوزر نيم والباسورد ونفوت على قسم. أول شي خلينا نفحصه مثل ما هو. تمام، وبنشوف طريقة الفحص الأولى اللي رح نستخدمها هلا. نكتب نيكتو داش اتش ونحط رابط الموقع ونعمل فحص. ما بظن يطول كونه هو لوكال، أما إذا كان خارجي فبطول. خلينا نشوف المعلومات الأولية اللي جتنا. عنا الاي بي والهوست نيم والبورت وهو التعريف، وعنا إصدار الأباتشي وإصدار بي اتش بي. عنا هون اسماء ثغرات، كل هدول هي اسم ثغرة، هي اسم ثغرة، وهي اسم ثغرة، كل هدول اسماء ثغرة. تمام، هلا هون مثلا عنا هون هون هذا الرابط فيه استغلال. أعطانا دايركت اندكس فونت إنه وجد شي معين. خلينا نشوف إذا بنحطه هون. تمام، عنا مثل ما شايفين هون إذا فتحناه ما بيعطينا شي، فنحن بنحط شغلة صغيرة مشان يعطينا اليوزر نيم والباسورد تبع قاعدة البيانات. عنا ماي اس كيو ال، اسم قاعدة السيرفر واسم قاعدة البيانات، اليوزر تبع الداتابيز، والباسورد ما في يعني مو موجود. تمام، على هذا أول استغلال. طبعا بس نحن هلا ما نوصل اختراق أو شي، بس نحن عنا شرح أدوات. تمام، خلينا نفوت على السكشن تبع الماي سي كيو ال ونشوف، نفحصه ونشوف ايش الثغرات الموجودة اللي عليه. بس هلا رح نستخدم طريقة فحص أعمق شوي، تعطينا ملف HTML ونشوف على البراوزر الأخطاء الموجودة بالموقع. نكتب نيكتو داش اتش، نحط الاي بي الموقع مثلا الموقع المراد فحصه داش دي داش في داش او. هلا نشرح البلجنز اللي على الأداة. نحطه بالمسار الروت ديسكتوب، نحط داش اف اتش تي ام ونعمل فحص. اوبس، معقول الفحص؟ ليش ما في عندي خطأ؟ أنا كأنه نكتب داش اتش اه تمام، تفتيح في عندي مشكلة. طيب، آسف. هذا هو. تمام، كان عندي مشكلة داش اتش داش داش دي داش في داش او. نحطه بمسار الروت ديسكتوب سكان دوت اتش تي ام ال اتش تي ام. يعني فحص. هلا هو يعني ما بيطول كونه داخلي. فخلينا نشوف بس البلوكنز او السكشن او الادوات الموجودة على النيكتو. نكتب نيكتو داش اتش كابيتال بيعطينا. هلا احنا استخدمنا داش دي
دي فوق بتكون داش دي مشان يعطينا اوتبوت، وداش في مشان كمان يعطينا ريبورت كمان الاوتبوت، داش او الصغيرة وين حطيت انا؟ ما كنت شايفها. عفوا الاو مشان نحدد المسار تبع لوين بده ينزل الملف مثل ما شايفين هون، وبنحط داش اف كابيتال مشان نعطيه صيغة للفورم. فينا نحطه صيغة CSV و HTML ونقدر نضيفه للنيسلز ونفحصه كمان عن النيسلز، بس هي لسه مو هلا بالدورة الجاية ان شاء الله. وفينا نحطه بقاعدة البيانات مشان نرفعه ونشوف كمان وتكست و XML. تمام. فينا هلا في كمان فيك تضيف اوتبوت مشان مثلا ميت سبلويت فحص بالميت سبلويت او شي. بس هلا احنا هسه بكير على الشغلة، خلينا نشوف هلا بس التقرير اللي طلع لنا هونيك. تمام خلص هاي ونفتحه للملف في البراوزر. تمام مثل ما شايفين هون اعطانا المعلومات اللي شفناها بالتيرمينال، اعطاني الملف اللي فاحصه، ومثل ما شايفين هون هدول اسماء الثغرات الموجودة على المسار اللي فحصناه كلياتهم بضمن SQL، ما عدا هون في لا هون ما في شي. تمام. طبعا ال SQL كتير سهلة هون PHP info بظن. تمام مثل ما شايف. هون PHP info معلومات ال PHP موجودة على السيرفر أو على الموقع. كمان هون الأيقون. تمام. هلا هون خلينا نرجع شوي، إذا بدنا نشوف نفحص عن الثغرات ندور عليه هون، نكتب ننسخ مثلا أي اسم ثغرة ونحطه بالجوجل سيرش، نكتب مثلا exploit. تمام شايفين، أو نكتب ميتا سبلويت. تمام. هون شرح كيف تخترق الثغرة وكيف يعني بيشرحوا كيف تخترق الثغرة. تمام. بيعلموك كيف. بس هلا احنا ما لنا بصدد الاختراق. هلا مثل ما شايفين هون عنا في ضعف بهذا المسار اللي فحصناه عبيلات SQL مثل ما شايفين هون. تمام. فمثلا إذا بدك تخترق مثلا تعمل داش داش عفوا شخطة تطبيق بس واحد نشوف. أعطاك الآي دي رقم واحد، اليوزر نيم والباسورد، الآي دي اثنين، هدول كلهم بقاعة البيانات 3 4 5 6. هدول لا في 5 قواعد، خمس خمس يوزرات، 5 اي ديات، هدول هن اليوزرات والباسورد. بس هلا احنا بس شرحنا ال SQL injection، في عنا ال SQL plugins والابلود وال XSS وال XSS. تمام. هلا هذا الموقع بس لتدريب فنحن رح نشرح عليه دائما، ما رح نشرح على موقع نظامي. ولهون بكون خلصت شرح الأداة، وأي استفسار إن شاء الله حتقولنا على الصفحة ونحن بنرد عليكم. هلا بس هيك الفحص مثل ما قلنا، هلا رح اكتبون الأوامر تحت بالديسكريبشن ونشوف. الأداة مثل ما قلنا أداة قوية كتير، بتخرج لنا كتير شغل، يعني بتخرج لنا ملفات منيحة مشان للاستهداف. طبعا بالدورة الثانية رح نتعلم كيف نستهدف ونستخدم الأدوات كلها اللي شرحناها. ولهون بكون خلص الدرس، تابعونا بالدرس الجاي.